السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكات، تدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. باش ما تمنيتو، كما تتشوفوا درت معكم التحضيرات ديالي الاولية ديال الشهر الكريم ان شاء الله. بديت بشوية بشوية باش نوفر الوقت، باش ان شاء الله في رمضان الواحد يتفرغ يعني العبادة يعني الامور اخرى، ما يقعدش مقابل على الكوزينه. المهم يعني حتى اخر لحظة وجبدي وطيبي مع راساتك. المهم كما تشوفوا انا خديت جوج ديال الدجاجات هنايا. هذا الشيء يعني راه جوج ديال الدجاجات اللي تكلفوا ليا 90 درهم، يعني الكيلو ديالهم خديته على 14 درهم الكيلو، يعني لقيته ب 14 درهم وخديته. المهم كما تشوفوا هنا خديت هادو الاوراك، يعني داك الفوق ديال الفخذ، اوراك هما عزلتهم بوحدهم، هما درتهم جوج في هاد الباكيت وجوج هنا. شرملتهم بشرموله ديالنا ديال الدجاج ديال المحمر، يعني كما تتعرفوا نتوما قزبر، معدنوس. المهم مسائل الا البصله ما درتهاش، لان البصله ما دارش يعني قبل هكا، وخليتهم يعني الوقت اللي نبغي راه غادي نجبد. بالنسبة لنا حنا جوج الناس، يعني درت جوج طرف في كل باكيت، ولا حاجتي بكثر راه نجبدهم يعني مع بعضياتهم. هنا خديت هذا الصدر ديال الدجاجه، درت منه قطيبات، درت هنا في هذا الباكيت ودرت في هذا الباكيت الاخرى. هي يعني خرجت لي هكا. هادو فخيضات هما ربعه، شرملتهم حتى هما على الطريقة ديال باش نشويهم ولا نقليهم ولا. المهم درتهم بالزعتر والازير، فهمت، والعطريه ديالي يعني اللي عجبتني انا، كل واحد يدير اللي عجبو. هنا هادو جنيوحات هكا شرملتهم ب soya sauce، حتى هما درت فيهم ازير وزعتر. هذا صدر اخر ديال الدجاجة الاخرى، يعني صدر درتو قطبان وصدر درتو هكا les nuggets هكا على هذا الشكل، حتى هما تيجيو زوينين. انا راه déjà هنا جمدتهم وعاد حطيتهم هنايا يعني باش نخبيهم، تيجيو زوينين بزاف. ان شاء الله المرة الجاية ندير معكم فيديو كيفاش صاوبتهم بهذه الطريقه. وهادو داك الديشي، داك البلايص اللي فيهم العظام، يعني داك الصدر العظم يعني اللي حيدت منه الصدر، يعني تنخلي منه شوية هكا، تنخلي فيه شوية ديال الدجاج باش هكا بغيت ندير شوربه، حريره، المهم في اي حاجة تلوحيهم ينسموا لك. هادو خليتهم ما شرملتو ما والو، هكا غيتجمد ومن بعد نفركهم يعني كل طرف بوحدو ونديرهم في حاجة يعني مجموعة بلاستيك ولا بواطه ولا شي حاجه، ووقت اللي حاجتي طريف نهزو، حاجتي بجوج. المهم هذه هي الطريقة، تتجي مزيانه وسهلة واقتصاديه. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي هذا يعجبكم، نتوما ديروا في حالي علاش لا، واللي عجبتها الفكرة يعني تخليها لي في تعليق. وتنتمنى يعني الناس الكل يعني اللي شافت الفيديو دير لي j'aime وتبارطاجي مع الاهل والاصدقاء. واللي اول مرة تدخل عندي مرحبا الف مرحبا، واللي يعني يعجبها المحتوى ديال قناتي يعني تابونا معايا. والناس اللي ديما معايا تنشكرهم بزاف، تنشكرهم على المتابعه، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.